حارميننا ومخلينا في الظلام، راه حشومه عليهم هادشي. سحاب لي ديك والجماعات والباشا والقيد، مشينا حتى عندهم ودرنا معاهم حوار وتحاورنا معاهم وبغا يفرضوا علينا نخلصوا الضوء، حنا ما عندناش. راه كاين اللي ما عندوش حتى باش يتغدى ولا باش يتعشى، باش غنخلص انا الضوء. شحال المدة باش قطعوا عليكم؟ من قبل العيد وحنا هكايا، من قبل العيد وحنا في الظلام. دابا ملي بقينا كنغوتوا دخلوا لنا الضوء، كيقطعوا لنا مع ديال الزرقاء ويجينا مع ديال الزرقاء صافي. دابا هادشي حشوم عليهم، ما بغاوش يديروا معنا الحل، يجيو عندنا سحاب لي ديك ودخلنا الضوء بحالنا بحال الدواور باش نخلصوا، ما مخلصينوش، ما عنديش باش نخلصوا. حنا باقيين مساكنين هنا، وعلاش اسيدي اللي ما يديروش لنا القانون ديالنا؟ علاش كيقاطعوا لنا الضوء؟ كاين الراجل اللي مقبل، كاين المراة اللي مقبله، وبركة ظلمه، كنضيعوا، ما عندنا عضو، ما عندنا مقدمين، ما عندنا شياخ، دورنا هجال، كنموتوا، كنضيعوا. علاش اسيدي قطعوا لنا الضوء بلا قانون؟ علاش قطعوا لنا الضوء بلا قانون؟ ولادنا كيموتوا، ولادنا كيضيعوا. عاش محمد السادس، عاش محمد السادس. ما عندنا جمعية، ما عندنا اللي كيدوي علينا، مخلينا وقال لك خلصوا الضوء وخلصوا الماء. واش حنا عندي حفره دايرة في الدار وكنعسوك منها ونخلص لهم انا الضوء هذا الماء؟ منين جانا الفلوس نخلصوا الضوء والماء؟ يحولونا هو الاول، يعطونا استفاده، نستافدوا هو الاول، يحولونا يعطونا بقع بحال عباد الله، عاد يعطونا الماكن ونخلصوا الضوء ساعة الضوء والماء. علاش باغي يبدلوا لينا الماكن؟ وفين هو الاستفادة؟ فين هي الاستفادة ديالنا؟ فين هي الاستفادة؟ فين هي الاستفادة؟ بعد باغي يبدلوا الماكن، بعد باغي يبدلوا كلشي، فين الاستفادة؟ حنا الكاريه اللي ضيع، كلشي ماشي لينا، لا ضو لا ماء لا واد الحار، حاجة عيب. اللي ساكن في 4 متر وبغى يدخل مكانة الضو راه عيب هذا وحرام، حرام. راه مالك ما قالش الله ينصر سيدنا، ما قال ليناش بحال هكا، قال لنا الملك عاش محمد السادس، عافية لينا الملك. نعم، باسم صاحب الجلاله نصره الله كنوب على الساكنة ديال دوار بيكي جوج. عندنا مضرورين سيدي من ناحية شبكات الكهرباء، قاطعين علينا الكهرباء، وعندنا عدادات قدام واخدينهم بواحد الثمن ديال 180 الف فرانك، 36 الف ريال. ومؤخرا دابا ملي جاو من حقهم باش يطالبونا الا كيسالونا شي حاجة ديال الضوء، لان هما كانوا كيتخلصوا وهما اللي حبسوا ما بقاوش كيجيو يتخلصوا. من بعد جاو قالوا لنا دوك العدادات القدام غادي نتحيدوهم ونديروا لكم عدادات اخرين جداد وتخلصوهم من جديد. وحنا وعندنا ناس كيضيعوا، عندنا ناس مرض، عندنا ناس ما خدامينش، الله يرحم الوالدين. هاد الناس يديروا معنا حل، يخليو لينا الإنارة ويتفاوضوا معنا، الله يجازيهم بخير، لأننا مضرورين. ونعم سيدي، كاين ناس هنايا اللي ما عندهم مرا مريضة كدير السيروم، ما بقاتش لقات باش انا خويا راه كندير dialyse. ها انت خويا كناخذ 20000 ريال، كناخذ كندير dialyse، والدواء ديالي كاع مشى ليا، الدواء ديالي كاع خسر ليا. هذه حاجة مسكينه. والبارح طحت هنا وتا حد ما عقل علينا، حشومه كاع. 22000 ريال البرا باش كنشري ديال الدم، 22000 ريال راه كورمو كنشريوها ب 22000 ريال كندقوها عليها بسبب الضو. خسرونا البراوات، ما عندنا لا جمعية لا حتى شي حاجة، با مشدود ما كاينش اللي كيعتقنا. انا بسبب اختي ما شنو غنضطر ندير انايا من الضو مقطوع؟ بقى لينا غير الفساد، غنخرجوا نفسدوا مع هاد الناس باش نشريو برا كل نهار، باش حيت عباد الله ما كاينش اللي كيعاون. العظام ديال البراوات مشاو لينا، خاصنا حل. واش كيجيبوا لنا مع 4:30 يقطعوا مع الصباح، يجيبوا مع 4:30 العشية والصباح كيتقطع. هاد الدريه انا باش غنعيشها؟ عاش الملك، عاش الملك، عاش الملك، عاش محمد السادس. انا ما خداماش، ما بقيتش كنشوف مزيان، ما بقيتش خدامه وما عنديش فلوس، وعايشة انا واحد الدريه وكتقرا وخصني باش نخلص لها المركوب باش كتمشي حتى للمدرسة، وما عنديش باش نخلص لهم انا الضو والماء. كيقولوا لي خلصي الضو والماء، باش نخلصوا الماء ما لاقيش ناكل، كناكلها في الديور، كندور عند الناس كناكل، وباش بنتي كتسلف لها ونطلب من عند الناس باش يعطوها باش تركب. يعني الدواوير المجانبه ما كتخلصش الضو، غير نتوما اللي جا عليكم القانون ديال كلهم كيخلصوش الضو، الا هاد الدوار حاطين علينا شحال هادو ما حاطين علينا، اصغر دوار. قولي يجي يحولونا ويعطونا السكن هو الاول، ويعطونا بقع بحالنا بحال الناس، عاد نخلصوا الضو والماء ويعطونا دخلنا الماكن. دايرين مصبانات، حنا ما عندنا لا مصبانات، ما عندنا لا الحوان ديال السدورات لا ديال الفرار لا والو، ومحقورين. علاش؟ حسبوا غير هاد الدوار بوحدو، علاش؟ حيت جاهم دوار صغير يمشيو، راه كاينين كاريانات فيهم 15000 سكان. حنا عايشين في جزيرة، ما عندنا خضاره، ما عندنا. جزاره، ما عندنا فرارن، ما عندنا والو، ساكنين جزيرة سيدي، لكن لما يجوا يقلبوا علينا ويجوا يشوفونا. الله يجازيكم بخير، كنطلب من السلطات تجي تشوفنا.